السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحليل سهم بحر العرب من خلال شركة بيت المال للاستشارات المالية. تابع معايا الفيديو للنهاية. اول حاجة هنا نشوفها مع بعض وهي اتجاه السهم هنا بيتداول معانا فيها الاتجاه الصاعد، ولكن السهم خلال جلسة اليوم اغلق معانا بنسبة هبوط 3.5%. بالاضافة ان عندنا المؤشر مأكد معانا هذا الهبوط، ولكن خلينا برضو بنركز ونشوف نقاط الدعوم الخاصة بالسهم هتكون ايه. اول نقطة دعم ليه وهي عبارة عن نقطة دعم والاساسية هتبقى عند 7 ريال 38 هللة. اما تاني نقطة دعم هتكون عند 7 ريال 26 هلل. وفي حين اغلاق السهم على نقطة الدعم الاولى هيتجه معانا السهم ليختبر مستوى اول نقطة مقاومة ليه هتكون مقاومة 7 ريال 74 هللة. فاذا نجح بالفعل في اختراقها الاعلى وثبت اعلاها كده يبقى عنده مستوى تاني نقطة مقاومة عند 7 ريال 92 هللة. لكن انا ما اقدرش حاليا، ما فيش اشارة شراء قوية اقدر ارشح السهم من خلالها. فلو معاك السهم بالفعل في المحفظة كل اللي عليك انك هتراقب لي بس نقاط الدعم، عشان دي نعتبرها نقطة وقف الخسارة اذا تم كسرها الى اسفل.